السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا كاملين لاباس عليكم. اليوم فيديو جديدة ديال كيفاش نوضع commande في site internet ديال Avon. بغيت ندوز la commande ديالي راسي في الانترنت، كيفاش غادي ندير؟ اول حاجة كندخل لل site اللي هو www.avon.co.ma. ملي كندخل ال site اللي هو هذا، كنمشي ل votre compte Avon، هنا فين كاينه كنكليكي عليها. كيطلع ليا هنايا هاد ال page، فيها هنا عندنا code représentante. code représentante يا اما ناخذ من عند chef de groupe ديالي عندها غتعطيه ليا، اولا نلقاه في la facture اللي كتجيني في كل commande مكتوب الفوق client numéro. هذاك numéro هو ال code représentante ديالي. قبل ما باش نقدر نتكونيكتا من ال compte ديالي هنا في الانترنت، خاصني ضروري نزيد واحد الصفر قبل الكود اللي مكتوب عندي في la facture او اللي غتعطيه ليا le chef de groupe. هذا هو الكود مثلا ديالي انا. ال mot de passe غندير ال mot de passe ديالي اللي كنكون اختاريته انا. بطبيعة الحال كنعمر المعلومات وكندير ال mot de passe ديالي، كندير connexion، كندخل ال site. هذا هو ال site. بغيت نسيزي la commande ديالي، بغيت ندوز la commande ديالي، نقدر نوريك هنا كيف ما نقدر نكليكي هنا بجوج في هاد البلايص، نقدر نضغط على اي بلاصة بغيت بحال بحال. المهم فيها saisir une commande. كنمشي عندي جوج اختيارات ديال كيفاش نقدر نسيزي la commande ديالي. اول اختيار هو انني ندوز la commande هنا في هاد الاولى بانني نكتب les codes هاد البلاصة، وهنا كندير ال quantité يعني الكمية ديال les produits، ال produit اللي كتبت الكود ديالو. هاد المكبره هادي كتصلح لينا باش تبين لينا ان هذاك الكود اللي كتبت هو ال produit اللي بغيت. مثلا كتبت واحد الكود، مثلا باش ما نبقاوش نهضروا في النظري، نكتب مثلا 18 40 45، la quantité بغيت منه مثلا 3، وغندير هنا chercher باش نعرفوا شنو، واش بصح نتاكد من ان هذاك ال produit هو اللي بغيت. ملي غنهبط مثلا هنا انا غلطت في الكود، هنا باش كتفيدنا انني غلطت في الكود، مثلا 18 40 85، ملي غندير 85 ندير voir la description، اما نكليكي هنا فين كليكيت او نكليكي في المكبره، كيطلع لي هنا انيو fairness crème de jour SPF 20، يعني هو اللي بغيت. كنكمل la commande ديالي كاملة، نكتب هنايا كاع les codes اللي بغيت، من بعد كندير enregistrer la commande. اولا الطريقة الثانية هي انني كندوز la commande يعني بتصفح في الكتالوج. هذه الطريقة الثانية غتطلع دابا. كنكليكي على هاد brochure، brochure هو الكتالوج، كيطلع لي الكتالوج، كيطلع لي flyer. الكتالوج هو اللي على اليسار، flyer هو اللي على اليمين. هنا غنكليكي على الكتالوج، كيطلع ليا، غندخل ليه. هنا غنلقى les produits كاملين اللي بغيت، غنكليكي على اي produit بغيت، والصفحة اللي ضغطت عليها كيطلعوا ليا كاع les produits اللي فيها، كاع les codes اللي فيها بالوصف ديالهم، يعني اش من produit. وهنا كندير la quantité اللي بغيت. انا الطريقة اللي كنخدم باش كنسيزي la commande هي الطريقة الاولى ديال les codes، يعني كنتاكد 100% بلي راه دوزت les codes. من بعد مثلا غندوز انا واحد الكود هنايا 18 50 25، غندير enregistrer la commande. منين كنكمل les codes ديالي كاملين وكندير enregistrer la commande، اشنو كنلقى لتحت؟ كنلقى هنا. كنلقى هنايا les codes اللي سيزيت و les produits اللي سيزيت. من بعد انا غنجي غنكمل la commande باش نوريكم. غندير عبثا كود نسيزيه، مثلا غندير 10 منو، غندير enregistrer la commande. يطلع ليا هنايا شنو enregistré، شنو داز. لا بغيت نسوبريمي شي حاجه، مثلا بغيت نحذف شي حاجه ماشي هو داكشي اللي بغيت اولا هذا، كندير هنا كنكوشي supprimer اي كود بغيت، وكندير mettre à jour la commande. كنهبط لتحت وكنكليكي على هادي. من بعد ملي كنجي نقلب كنلقاه ما بقاش هادوك les codes ولا هادوك les produits اللي سيزيت. صافي تاكدت من la commande ديالي، هذاك الشيء اللي بغيت هو هذاك. كندير continuer. هنا كيطلع ليا les offres هميزات. كندخل ال flyer، كندخل هاد les offres هميزات هو ال flyer، كندخل كنلقى كاع les offres اللي عندي في ال flyer. من بعد شفت les offres، كليكيت على اشنو بغيت، اختاريت اشنو بغيت، كندير continuer. المرحلة الثالثة هي offres internet، عروض الانترنت اللي الناس اللي كيدفعوا commande في الانترنت هما اللي عندهم الحق فيها. كيكونوا في flyer في هذيك المساحة الزرقاء، هادوك هما عروض الانترنت. كيطلع لك هنايا هما هادو يعني، وكنشوف اشنو بغيت كنختار. من بعد كندير continuer. المرحلة الرابعة كطلع ليا هنا terminer la commande، يعني باش ننهي la commande ديالي. قبل كنلقى هنايا voir le sous-total، نشوف المجموع، كنكليكي عليها. كنجي هنا كنلقى les codes ديال les produits لي سيزيت، la campagne bien sûr اش من campagne انا كنسيزي فيها، الكود ديال ال produit لي سيزيت، nombre يعني ال quantité، هنا هذا درت فيه 10، هما عطوني 10، واحد واحد. ال prix ديالو par unité يعني ال prix بالوحدة شحال كيدير الواحد، هنا 105 دراهم واحد. هنا المجموع ديال ال prix بالكمية اللي طلبت 787. وهنا ال coût total اللي هو هنايا الثمن النهائي 1050 درهم. هاد 787 الثمن اللي غيجيني ناقص ال remise ديالي، هذا الثمن ديال الكتالوج. وهنا كيعطيوك شحال ديال الربح ديالك عندك في كل produit سيزيتي، كل حاجة درتيها كيعطيوك الربح ديالك فيها. وهنا كيعطيوك شحال النسبة ديال الربح ديالك. هنا عندي 25%، كملت 1050 درهم كيف ما شفتوا في الفيديو اللي قبل، عندي 25%. هنا عندي في la commande total ديالها 1260 درهم، واللي غنخلص انا 945 درهم، والربح ديالي في هاد la commande هو 315 درهم. هنا كنجي كنلقاهم كيحطوا لي la documentation اللي هو شنو غادي يوصلني في ديال la campagne 5، يعني الكتالوجات ديال ال campagne الجاية ب 12 درهم. هنا كتلقاي المجموع شحال غتخلصي، هنا شحال عندك في الربح ديالك، وهنا la valeur ديال la facture بالكتالوج، ثمن الكتالوج. من بعد ملي كنسالي كنكليكي على هاد envoyer la commande. انا ما غاديش نورك عليها لحقاش غير وريتكم les étapes. ملي كنورك هذيك envoyer la commande صافي la commande كتمشي وكنكون دوزت la commande ديالي. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم تكون عجباتكم وتكون فاتكم. ما تنساوش ليا des commentaires وتابوناو في la chaîne. شكرا بزاف والسلام عليكم.